السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم أحمد من قناة عراق أندرويد. في هذا الفيديو راح أقدم لكم كيفية معرفة جهازك إن كان فيه root أو لا. طبعا جهازي S3. طبعا أول شي ندخل على الضبط وننزل جوا، نروح على حول الجهاز. طبعا تطلع لك هذه الخيارات، تضغط على أول، عفوا، ثاني وحدة. ننزل لي جوا، طبعا تلقى هذه حالة الجهاز. هي هذه الشغلة اللي اليوم قاعد اشرح لكم عنها. طبعا هي هاي تخليك تعرف اذا كان جهازك فيه root او لا. هسه تقولوا لي شلون يعني نعرف شلون هذا بي root او لا؟ طبعا اذا كانت حالة الجهاز مخصص يعني هذا بي root، واذا كانت حالة الجهاز رسمي يعني ما بي root. طبعا شغلة بسيطة جدا، يعتقد يعني ما كثير من الناس يعرفوها. المهم انا سويت اللي علي اليوم وعطيتكم هذه الطريقة لحتى تعرفون جهازكم كان في root لو او لا، بدون برامج او بدون اي تعب. فهذا كان شرحنا اليوم، لا تنسون ال like وال subscribe، ومع السلامة.